Erreur ديال الشوف وما كاينش شي علاج. 20% تنجح العمليه. نجح العمليه. قلت حاجه، قلتي لماما غادي تشوفي، واش ما تتشوفش كاع نهائيا؟ عندنا وحده غير كتخيل. ها؟ عندها وحده كتخيل. تزادت بحكا ولا ال tension من بعد عاد طلع ولا شنو؟ لا، متبعة معاها من خلقت. الدواء كتحتاجو ديما؟ دابا تقريبا ها هو واحد 4 شهور ولا 6 شهور ديال الدواء. ما حاولتيش تشوفي لا شي طبيب لا شي عملية او؟ قلبت، يلاه كتجينا من الرباط تقريبا شي 20 يوم. 20% تنجح العمليه. نجح العمليه. حيت عندي تشوه وعندها tension، يعني ماشي عندها tension، عندها العين مريضه، عندها العروق ديال العين بداو تيموتو. اذا خصك تعاود دير العملية. املنا في الله. 20%. ايوا. دابا انا يلاه جيت من عنده القرار ديال واش ندير العملية ولا ما. ولكن سمحي لي، واش.